بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم یا حجت اللہ فی ارضہ السلام علیکم یا عین اللہ فی خلقہ السلام علیکم یا نور اللہ الذی یہتدی بہ المہتدون وَيُفَرَّجُ بِهِ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ السلام علیکم ایھا المہذب الخائف السلام علیکم ایھا الولی الناس السلام علیکم یا سفینۃ النجات السلام علیکم یا عین الحیات السلام علیکم صلی اللہ علیہ وعلى آل بيتك الطيبين الطاهرين السلام عليك عجل الله لك ما وعدك من النصر وظهور الأمر السلام عليك يا مولاي وأنا مولاك عارف بأولاك وأخراك تقرب إلى الله تعالى بك وبآل بيتك وأنتظر ظهورك وظهور الحق على يديك وأسأل الله أن يصلي على محمد وآل محمد وأن يجعلني من المنتظرين لك والتابعين والناصرين لك على أعدائك والمستشهدين بين يديك في جملة أوليائك يا مولاي يا صاحب الزمان صلوات اللہ علیک وعلی آل بیتک هذا يوم الجمعة وهو يومك المتوقع فيه ظهورك والفرج فيه للمؤمنين على يديك وقتل الكافرين بسيفك وأنا يا مولاي فيه سيفك وجارك وأنت يا مولاي كريم من أولاد الكرام ومأمور بالضيافة والإجارة فأعزفني وأجرني صلوات الله عليك وعلى أهل بيتك الطاهرين اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم